Bonjour, هاد الفيديو غادي نشوفو l'inventaire permanent la partie ديال FIFO first in first out يعني première entrée première sortie. مثلا شريت الخضرة والبارح وشريت الخضرة البارح. اليوم بغيت ناخد شوية ديال الخضرة، ما غناخدش ديال البارح حيت هذيك last in، وغناخد ديال البارح حيت هذيك هي first in يعني هي الاولى دخلات. غادي نشوفو un exercice pour mieux comprendre. Dans une cimenterie, on a enregistré au cours d'un mois les mouvements relatifs au stock de ciment. On dit le 1er février, stock initial 10 طن، كل طن ب50 درهم. نهار 4 شهر جوج عندي achat ديال 8 طن ب47 درهم فاصلة 75. نهار 8 عندي sortie ديال 9 طن. هاد 9 طن غناخدها من 10 طن ديال لو بروميير ولا غناخدها من لي 8 طن ديال لو 4. Bien sûr, puisque حنا خدامين FIFO يعني première entrée première sortie غناخدوها من لي 10 طن. ناخدو les informations في tableau. عندي le 1er février stock initial 10 طن 50 درهم. 10 في 50 هي 500. alors stock عندي 10 طن كل طن ب50 درهم. le montant هو 500. le 4 février عندي achat de 8 طن كل طن ب47 درهم فاصلة 75. غندي ندخلها في لونطري. عندي اونطري ديال 8 طن كل طن ب47 درهم فاصلة 75. لو مونطون هو 382. اجي نشوفو ستوك. ستوك ما غاديش نخلطوهم مع بعضياتهم وغنديرو 10 زائد 8، لا، غنخلي لا لين ديال 10 بوحديتها 10 طن 50 درهم 500، وغادي ندير اون نوفيل لين ديال لونطري جديده اللي هي 8 طن وكل طن ب47 درهم فاصلة 75 هي 382. ما كنخلطهمش مع بعضياتهم، بحال غنخلي هاد الصندوق بوحديتو وغنخلي هاد الصندوق بوحديتو. من بعد عندي سورتي دو 9 طن. سورتي ديال 9 طن. هاد سورتي غنديرها هنايا، مي منين غناخدها من داكشي الاول ولا الثاني؟ بيان سور غادي ناخدها من 10 طن الاولانيه 9 طن. لو بري عندي 50 هي 450 درهم. شحال غيبقى في ستوك؟ كان عندي 10 طن خديت منها 9 بقى غير واحد، كل طن ب50 درهم هي 50 درهم. اما ستوك الثاني بقى كامل 8 47.75 هي 382. غنحطها كما هي هنايا. من بعد عندي سورتي ديال 2 طن. هاد سورتي ديال 2 طن كيف قلت لكم كنبداو بالستوك القديم. عندي هنا غير طن واحد، دوكو غناخد هذا كامل صافي غناخد طن هنايا ب50 درهم، وواحد اللي باقي ليا غناخدو من هنايا. الوغ طن 50 درهم وطن 47 درهم فاصلة 75. شحال بقى؟ 8 خديت منها طن بقى منها غير 7 47.75 هي 334.25. نهار 15 شهر جوج عندي اونطري ديال 8 طن كل طن ب50.5. الوغ 8 طن كل واحد ب50.5 في ستوك. غادي ناخد هذا اللي كان عندي ديجا نحطو 7 طن ب47.75 هي 334.35، وعندي هذا اللي يلاه دخل 8 طن 50.5 هي 404. نهار 20 شهر جوج عندي اونطري ديال 10 طن كل طن 52 درهم. الوغ غنجي هنا غندير 10 طن 52 هي 520. اجي نشوفو ستوك. ستوك كان عندي ديجا ستوك ديال 7 طن اللي كل واحد ب47.75. عندي ستوك الثاني اللي فيه 8 طن كل واحد ب50.5، وعاد عندي هاد ستوك اللي يلاه دخل 10 طن كل واحد 52 اللي هي 520. نهار 25 شهر جوج عندي سورتي ديال 17 طن. الوغ عندي سورتي ديال 17 طن، ما غاديش نكتب 17 كامله. علاش؟ حيت غادي نشوف ستوك الاولاني عندي فيه غير 7. الوغ غناخدو كامل 7
47.75 هي 334.35. شحال باقي خاصني؟ باقي خاصني 10 باش نكمل 17. نمشي نشوف الستوك الثاني، عندي فيه غير 8، غناخدو حتى هو كامل. 8 في 50.5 هي 404. من بعد غادي نمشي، شحال باقي خاص؟ خديت 7 وخديت 8 هي 15. باش نكمل 17 شحال باقي خاصني 2 ديال لي طون. الوغ غناخدها من هاد العشرة. 2 52 هي 104. شحال بقى؟ 10 خديت منها 2 بقات 8. 8 في 52 هي 416. نهار 28 عندي سورتي ديال 7 طون. الوغ اصلا ستوك كاين غير ديال 8 اللي ب 52 درهم، غناخد منها 7. 7 في 52 هي 364. كانوا عندي 8 خرجت 7 بقى عندي طن واحد 52 درهم. نهار 30 شهر 2 عندي اونطري ديال 4 طن، كل طن 51 درهم هي 204. الوغ ستوك فينال عندي طن 52 درهم وعندي 4 طن كل واحد ب 51 درهم. بوغ ريكاب عندي فيرست ان فيرست اوت، بروميير اونطري بروميير سورتي. كنبدا بالستوك القديم حتى كنقاديه عاد كندوز للستوك جديد. J'espère que vous avez très bien compris. Si vous avez des questions, n'hésitez pas.